لازم نبقوا فاهمين كويس ان اكتر ناس بتحب البلد دي الناس الغلابه. اكتر ناس بتخاف على البلد دي الناس الغلابه، لان الناس الغلابه ملهاش بلد تانية، وما تعرفش تاخد جنسيات تانية زي ما الفنانين ولاعيبه الكوره والناس دي بتاخد جنسيات تانية. ما تعرفش تطلع من هنا، لو طلعت من هنا زي السمك تموت. الارض دي هم بيعشقوها وبيحبوها وبيخافوا عليها اكتر من اي حد. طب يا دكتور مصطفى، الناس الغلابه دي مش محتاجه نظره منك؟ انا مش بستعطفك لان ده دورك. انت شغال رئيس وزراء عشان تخدم الناس دي. الناس دي مش محتاجه ان انت تراعي تكلم الحكومه بتاعتك وتقول يا جماعه شوفوا المرتبات، يا جماعه شوفوا القطاع الخاص اللي انت من 3 سنين قلت هيبقى الحد الادنى للاجور في القطاع الخاص 7000 جنيه، والى الان مفيش حاجه اتطبقت، والناس بتقبض 4000 جنيه، وناس بتقبض 2000 ونص الى الان. ناس بتقبض 2000 ونص و3 واخرهم 4 ونص. طب فين الحد الادنى للاجور اللي هو المفروض يتطبق 7000 جنيه مع الزيادات؟ انت تعرف ان القطاع الخاص ما بيزودش حد الا كل سنه تقريبا 5% ولا 3 على كيفه، شغال على كيفه. طب انت فين من القطاع الخاص؟ الناس ما اعترضتش على زياده البنزين، لكن الناس عايزه ان انت تبص لها، تشوف القطاع الخاص ده ما بيزودش الناس ليه؟ ما هو بيكسب. طب ما الناس دي لازم تزيد عشان تعرف تعيش. طب المعاشات اللي هو الحد الادنى للمعاشات 2000 جنيه ويوصلوا ل 3 ونص اول ما يطلع، بعد كده بيبقى 4 4 ونص، فين المعاشات؟ لازم يبقى 5 6 سنين عشان يوصل ل 6000 جنيه يكون مات. انت عندك فكره ان في معاشات لغايه دلوقتي اللي هي التكافل وكرامه 850 جنيه، 850 جنيه ما يفولوش عربيه. تخيل، ناس في تكافل وكرامه بياخدوا 850 جنيه. حضرتك سالت وزيره الشؤون بتاعت الشؤون الاجتماعيه دي ولا التضامن الاجتماعي ده، الناس دي بتقبض ازاي 850 جنيه لغايه دلوقتي حتى لو منحه من الدوله؟ ما هو منحه من الدوله عطيها لهم عشان هم مش لاقيين، ما عندهمش معاش. هل ده كرامه 850 جنيه؟ حضرتك عارف المعاشات النقابات تبدا من 900 جنيه، ودلوقتي بيقبضوا 1400 جنيه؟ 1400 جنيه معاش. حضرتك عندك فكره عن الكلام ده؟ رجعت الاوراق دي؟ والله اكيد لا. انا واثق ان لا، انت ما تعرفش الكلام ده كله. طب ما احنا قلنا انا رفعت البنزين، لازم الحاجات دي تزيد. الرئيس من سنه ونص قال ان اقل مرتب عشان الناس تعيش 10000 جنيه. هات لي حد بره الدايره بتاعتكم وصل ل 10000 جنيه ولا 8000 جنيه؟ مفيش. طب الناس دي تعمل ايه؟ ما فكرتش انت الناس دي تعمل ايه؟ ما انت مش رئيس وزاره الحكومه علشان الدوله تعلى بس، انت رئيس وزراء مصر علشان الناس الغلابه تعيش. ما هو لو لا برلمان اخد باله، ولا مجلس شيوخ ليه لازمه ليه دعوه، ولا انت ليك دعوه، امال الناس دي تعمل ايه؟ لنا الله ويتوب علينا ربنا.